السلام عليكم الجزائريين كامل. الحمد لله، مبروك عليكم، مبروك علينا. ان شاء الله كل يوم ان شاء الله الجزائر فرحانه زاهيه منوره. مبروك علينا grâce لولادنا اللي داروا الجزائر، اللي في قلبهم ضحوا، وحتى بلايلي مسكين طاح مريض. Les efforts اللي دارهم، الله يرضى عليك، الله ينورها عليك، الله يجعلك نجمه في السماء تاع ال ballon mondial، ماشي غير هنا برك. واش نقول؟ هذا هضره قبايلي. لا سلاما ولا مرحبا يسول، مبروك في الجزائر، الخير لنا، السعد لنا يا ربي. الجزائر كان يثري الجنوان تفاتي ستعوض كل العالم، وتحيا الجزائر. والله الله على ولاد الجزائر الصيودة في كل حاجة. الله بإذن الله هما تاني راهم يجاهدوا. الله يحفظك. راهم صيودة، c'est des soldats aussi, mais le combat diffère. هما ثاني راهم يشاهدوا، راهم ساكن يتعبوا، راهم يلعبوا، راهم يخلوا ديارهم.